السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا لاباس بخير. الحمد لله، اليوم رجعت لكم فيديو جديد بعد عام من الغياب. ها ها ها، نكتة غاملة، واقيل وليت كنطلق في الجياحة بلا ما نفيق، استغفر الله. mais صراحة الله غالب يا خوتي، غبت parce que حكمتني la grippe، طيحتني فراش 15 يوم، مرمدتني اكثر من الكورونا يا لطيف. يا خوتي نصيحة مني، هاد العام ولا غير la grippe ما راهيش تقصر، ما لا غير ردوا بالكم. المهم وبدون إطالة، اليوم جيت باش نحكي على واحد المخلوقات اللي عندي بزاف وانا حاب نحكي عليهم، mais دوكا ما قدرتش نزيد نشد روحي، parce que راني نشوف فيهم كل ما يفوت الوقت راهم يزيدوا يخرجوا على السيطرة اكثر واكثر. صراحة فاتوا les limites، واللي هما يا خوتي هادوك اللي يسميوهم المؤثرات حاشاكم. المهم بلا ما نطول عليكم، ما تنساوش ديروا j'aime و abonner ونبداو الفيديو. الحاجة الأولى يا خاوتي اللي لازم نبداو بها هي نتعرفوا على هاد المخلوقات كيفاش دايرين، parce que هما شغل جايين مخلوق compliqué، ما تقدرش تفهم الراسة تاعهم منين جات. شغل هما mixte بين وحدة حابسة و sociale وطلابة، كي تجمع هادو كامل الصفات في مرة واحدة يعطوك مؤثرة في الجزائر. parce que كون تجي تشوف impossible راح تلقى مؤثرة فيها صفات ملاح، زعما مثقفة ولا تفيد المجتمع وكاع، هادي من سابع المستحيلات. ويا خوتي باش هاد المؤثرات حاشاكم طلعت بهم ولاو مسمينهم مؤثرات، مساكن راهم تعبوا بزاف وخدموا باش لحقوا داو هاديك التسميه، parce que مساكن كانوا socialites محليين، واحد ما سامع بهم، يعرفوهم غير دارهم وحومتهم برك. هيا تما داروا تضحيات كبار وخدموا على روحهم ودخلوا العالم الاحتراف تاع السوسيالات، ولاو يتعروا للغاشي كامل داخل الجزائر وخارجها، وتاني ولاو يخلقوا مشاكل في حياتهم ويتضاربوا ما بيناتهم باش يخدموا محتوى للمشاهد مسكين. ها راكم تشوفوا خوتي، باش تولي مؤثرة حاجة ماشي سهلة. بصح المشكل الكبير هنا يا خوتي هو تلقى عندهم public بالملايين يتبعوهم ويدافعوا عليهم قلب ورب. شغل هنا راني حاير كيفاش مخلوقات كيما هادو ناس يتبعوهم ويسمعوا لهم ويلحقوا حتى وين يديروهم قدوة في حياتهم. imaginez شغل دير sociale قدوة ليك في حياتك، what شغل خلاص وكاع العباد اللي يصلحوا باش تتبع مخلوقات كيما هادو ولا واش؟ ونتحدى اي واحد يجيب لي مؤثرة عندها محتوى في ال social media، بالمعنى نقدروا نقولوا عليها صانعة محتوى، باش كي تقول لي عندها public بالملايين يتبعها تما تكون حاجة logique. mais للاسف ما كاش، parce que المحتوى تاعهم هو غير les affaires sociales تاع المشاكل والحكايات الغاملين زعما اللي صراو لهم في حياتهم، ولا les affaires تاع الطلاق والحبس، وبلا ما ننساو الطلبة bien sûr، هذيك اهم حاجة عند les influenceuses. parce que هاد المؤثرات يا خاوتي الهدف تاعهم في الحياة هو يجمعوا الدراهم بأي طريقة ممكنة، ما يهمهم لا دين لا تربية لا والو، المهم يدخلوا دراهم. على هادي تلقاهم يديروا كلش normal، ما عندهمش problème. بصح النقطة المهمة هنا يا خاوتي هي باش يحققوا الهدف تاعهم لازم عليهم ينشروا الغباء اللي عندهم في المجتمع، parce que يكون ما كاش اغبياء في المجتمع تاعنا مستحيل راح تلقى هاد السوسيالات ولاو مشاهير، parce que impossible تلقى انسان واعي راح يشجع ويتبع مخلوقات كيما هادو. الو. شكونك انت؟ امبارح درنا commande ما لحقاتش، انا حاب ندير commande واحدة اخرى. روح الله يحرق الطاسله تاع والديك، منين جابوا ال numéro تاعي هادوما؟ الو، ايه ولا التليفون هذا؟ ها واش كاين؟ واش كاين؟ واش شكون؟ قلت لك لا كانت تنجم تعاونيني لوجه الله. هيا روحي تقودي، روحي تقودي، روحي تقودي، روحي مشي تقودي، مشي. قال له تعاونيني لوجه الله، روحي. هذا شنو هذه كلهم صدقه؟ انا نلعب خرا. لا بالجمعة، لا ما كان لا بالجمعة وتيدي. بالجمعة نمد للجامع ولا نمد لها ليها؟ هاوليك مثال على وحده من هاد المؤثرات اللي راهي دايرة ال buzz هادو الايامات. هيا وادي يا خاوتي تاني بداتها بالشطيح والعرا، ومن بعد كي طلعت بها شوية زعما دورتها محتوى تاع business، تبيع الحوايج en ligne وكاع. وكون جو تريماركيو يا خاوتي هاد المؤثرات شغل عندهم قريب كامل نفس الطريق يمشيو عليها، يبداو كامل بالشطيح والعرا، ومن بعد زعما كي يطلعوا ال compte تاعهم يبداو زعما coucou les filles، اليوم جبت لكم make-up tutorial، اليوم عندنا vlog الى اخره. زعما شغل يقول لك حنا رانا خدامين وطلعنا بخدمتنا وتعبنا. اي سبحان الله، هذيك هي شغل حنا ما شفناش البداية تاعكم. كاين واحد النوع واحد اخر تاع هاد المؤثرات من شر ما خلق. imaginez ودايرين الموت تاع رجالهم محتوى، شغل تحسب القواسبه باش يستعطفوا الشعب ويديروا ال buzz، غير تموت لهم الحالة شوية يخرجوا يتبكاو في les stories كي شغل زعما توحشوا رجالهم والدراما الكحله وكاع. mais تما عرف باللي officiel لاي جاية pub في story، ما كان لا حزن لا شكوبي. وهاوليك مثال حي على واش راني نهضر. A few moments later. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the Mais المشكل الكبير هنا يا خاوتي هو في الناس اللي تبعوهم ومتاثرين بهم لواحد الدرجة ما تقدرش تيماجينيها، à ce point عقولهم فارغين. ما فهمتش انا كيفاش يضيعوا وقتهم مع ناس كيما هادو، parce que ما راح تستفاد والو كي تتبع socialات عقولهم فارغ، ما راح يعلموك حاجة تفيدك لا في الدنيا لا في الاخره. بالعكس، قد ما تتبعهم مستوى تاعك يزيد يهبط اكثر واكثر حتى يقيسك virus social، بلا ما تفيق تلقى روحك وليت كيما هما، parce que راك تبع عباد مختلين عقليا، حياتهم غير ذنوب ومشاكل وكتب، يخلعوكم غير بشوية صرف اللي جايبينهم الطلبه، زعما عايشين la vie en rose وكاع وما الريح في شبك. صراحة يا خاوتي، أنا راني نشوف بلي هاد المؤثرات هما راهم أكبر آفة اجتماعية في بلادنا في الوقت تاع دوك، parce que راهم مأثرين على بزاف بنات ونساء اللي راهم يتبعوا فيهم تأثير سلبي كبير، parce que راني نشوف بلي راهم يحرضوهم على العرا و la liberté ويشجعوهم على الطلاق والزواج من الديوثين وخلي وخلي. بالمختصر المفيد، راهم يحرضوهم على كل حاجة ما تصلحش، وللأسف التأثير تاعهم راهو كبير بزاف في الواقع، sinon ما راحش تلقى ملايين يتبعوهم ويديو نصائح من عندهم ويلحقوا حتى يديروهم قدوات ليهم في حياتهم. المهم يا خاوتي، كون عند روحي راح نبقى نهضر ما نسكتش في هذا ال sujet، parce que الشي اللي راهم يديروا في هاد ال socialات راهو اكثر من واش هضرت بالبزاف. انا juste وريت لكم نبدا صغيرة برك عليهم، mais juste حبيت نخلي الفيديو يكون محترم شوية parce que ما خفي اعظم، وتاني راكم تسمعوا وتشوفوا بعينيكم بلا ما نوري لكم واش راهم يديروا، parce que هكذا حيروح القدر كامل، ربي يسترنا. المهم وبدون إطالة خاوتي، أنا juste حبيت نوصل message للناس هادو اللي راهم يتبعوهم وخاصة النساء. هاد ال socialات ما راح يفيدوكم لا ثقافيا لا دينيا لا اجتماعيا لا والو، parce que كون جاو يصلحوا كون راهم يفيدوا في روحهم قبل. شوفوا حياتهم راهي غير مشاكل، طلاق، الحباس، الى اخره، راهم غالقين في ظلمات كبار، ربي يهديهم. ما لا يا خاوتي اللي راهم يتبعوا فيهم، فيقوا لروحكم وديزابونيوهم وما تزيدوش تتبعوهم، parce que مادام عندهم public كبير يتبعهم، كل ما راهو يفوت الوقت راهم يزيدوا يكلبوا كتر وينشروا في الفسق تاعهم في مجتمعنا. ما لا ما علينا حنايا غير نحاربوهم وننظفوا بلادنا من هاد ال socialات اللي راهم طاغيين علينا، هكذا au moins الاجيال اللي راهم طالعين يلقاو بيئة نظيفة يكبروا فيها. L'essentiel خاوتي، انا لحقنا la fin تاع la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم، malgré على بالي بلي الفيديو شوية ناقصه، mais شغل ما خدمتهاش sérieux بزاف، الله غالب، مور هذيك la période كنت مريض وكاع، شغل درتها provisoire غير باش ما نقطعش على اليوتيوب وكاع. L'essentiel خاوتي، لا عندكم كاش des sujets ولا كاش نصائح ولا حابين des sujets نحكي عليهم، بعثوا لي في الانستغرام تاعي، تلقاوه في ال description ولا في ال premier commentaire نخليه لكم. L'essentiel خاوتي، بلا ما نطول عليكم، تهلاو في روحكم ونتلاقاو في الفيديو الجاية ان شاء الله.